بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقبل كل شيء أسجل شكري وامتناني البالغ والعميق لسماحة الأستاذ الكبير العلامة آية الله محمد علي التسخيري، الذي وفق لهذه المبادرة الكريمة التي جاءت في أوانها، والتي كان ينتظرها العالم الإسلامي من أقصاه إلى أقصاه، والتي لبت حاجة ماسة للأمة الإسلامية التي كانت في حاجة إلى توحيد صفوف المسلمين وإلى توحيد كلمتهم وجمعهم على أساس من الكتاب والسنة. أيها الإخوة الأفاضل، إن حركة التقريب بين المذاهب الإسلامية في باكستان بصفة خاصة وفي شبه القارة بصفة عامة تحتاج إلى دراسة وإلى تقدير من علماء الإسلام ومن الأمة الإسلامية على نطاق أوسع. إن المذاهب الإسلامية في شبه القارة عايشت بسلم ووئام ووفاق لمدة طويلة، ولم يشهد شبه القارة أي خلاف طائفي أو أي نزاع مذهبي خلال القرون العشرة التي حكم فيها المسلمون شبه القارة. كان فيهم أتباع المذهب الحنفي، كان فيهم أتباع المذهب الشافعي، كان فيهم أتباع المذهب الجعفري، وتعايشوا معايشة سلمية أمنية لهذه المدة الطويلة. وأول نزاع ظهر بينهم ظهر بعد أن استولى الإنجليز على شبه القارة. هم الذين رتبوا هذه الخلافات، هم الذين دبروا النزاعات الطائفية بين المسلمين، وطبقوا استراتيجية مدروسة خبيثة لبث الخلاف والنزاع بين الطوائف الإسلامية. ولكن على الرغم من كل هذه المحاولات التي جاءت بنتائجها الخبيثة والسلبية من حين لآخر، ولكن الاتجاه العام في شبه القارة في جنوب الهند كان اتجاه التعايش السلمي والتفاهم والأخذ والاستفادة من كل المذاهب الإسلامية. إن الدراسات الإسلامية في شبه القارة خاصة في المدارس والمعاهد الدينية التقليدية كانت عبارة عن دراسة مجموعة من العلوم والفنون، منها علوم المنطق، منها العلوم العقلية. هذه العلوم العقلية والعلوم المنطقية أغلبيتها كانت من مؤلفات علماء الشيعة وكانوا من أتباع المذهب الجعفري، ولكن لم يتعصب علماء المسلمين في شبه القارة من الاستفادة من كتب الفلاسفة والمناطقة والمتكلمين بغض النظر عن مذهبهم وبغض النظر عن آرائهم واجتهاداتهم الفقهية. ثم لما بدأت حركة الاستقلال في شبه القارة كان المسلمون بجميع الطوائف بما فيهم أهل السنة والشيعة كلهم متعاضدين متعاطفين بعضهم بعضا، وقاموا بحركة الاستقلال بدون أي خلاف مذهبي أو طائفي. وكان العلامة محمد إقبال على رأس هؤلاء المفكرين الذين دعوا إلى توحيد كلمة المسلمين، والذين دعوا إلى دراسة فكرة جديدة. كانت هذه الفكرة عندما نادى إليها محمد إقبال قبل 80 سنة كانت فكرة فردية، الآن أصبحت فكرة عالمية وأصبحت اتجاها عالميا. هو نادى بوضع أسس جديدة لإعادة بناء الفقه الإسلامي ومبادئ الفقه الإسلامي المستمدة من جميع المذاهب ومن جميع المدارس الفقهية. عندما نادى محمد إقبال نادى إلى فكرة الاجتهاد الجماعي والاجتهاد المجمعي، ونادى إلى فكرة الاجتهاد المؤسساتي الذي يشارك فيه علماء الإسلام من جميع الطوائف. عندما قامت باكستان بعد جهاد طويل شارك فيه
العلماء كلهم من جميع المذاهب. أسست حكومة باكستان أول مؤسسة لتقديم التوصيات والمشورات للمشرعين وللحكومة، وكانت هذه المؤسسة عبارة عن مجلس للتعاليم الإسلامية يرأسها العلامة الفقيه سليمان الندوي صديق محمد إقبال والمؤرخ المعروف، وكان معه من زملائه كبار علماء السنة وكبار علماء الشيعة. وقدموا لأول مرة أنا أقول في تاريخ الشريعة الإسلامية وفي تاريخ الفقه الإسلامي مسودة لوثيقة اتفقت عليها كلمة جميع العلماء بما فيهم الشيعة وبما فيهم السنة. فكانت تجربة شبه القارة بصفة عامة وباكستان بصفة خاصة تجربة ناجحة لوضع أسس جديدة للفقه الإسلامي والتعايش السلمي وتجميع كلمة المسلمين بجميع طوائفهم ومذاهبهم. وينبغي أن يؤخذ هذا المبدأ وأن يؤخذ هذا الاتجاه العالمي الذي أصبح الآن ظاهرة عالمية. فالمصرفية الإسلامية والتكافل الإسلامي والبنوك الإسلامية التي تنشأ هي تنشأ بناء على الاجتهادات الجماعية لفقهاء الإسلام. ليست هناك بنوك جعفرية أو بنوك حنفية أو تكافل شافعي أو تكافل مالكي، هذا تكافل إسلامي ومصرف إسلامي وبنوك إسلامية. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن الفقه الإسلامي يسير اتجاها عالميا، اتجاها جديدا يذوب في هذه البوتقة كل المذاهب الإسلامية والطوائف الإسلامية. وهذا يمثل اتجاها عالميا جديدا، اتجاها يتجلى فيه المسلمون بوحدتهم وبتوحيد صفوفهم. هذا بإيجاز تجربة باكستان وتجربة العالم الإسلامي المعاصر الذي يقودها القادة أمثال أستاذنا العلامة آية الله محمد علي التسخيري. فهنيئا لكم أيها الأستاذ، هنيئا لك أيها القائد، نحن أتباعكم ونحن وراءكم في هذه المسيرة الإسلامية مباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.